يقول الله تعالى: وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم تحدي الخير، اللي فيه إن شاء الله راح تكون منافسة، متعة، وفي نفس الوقت عبرة. يلا بلا ما نطول عليكم، خليكم تشوفوا عدد اليوم. اليوم مشاهدينا الكرام رانا متواجدين في ولاية الجزائر العاصمة، تحديدا بلدية جسر قسنطينة. اليوم رانا مع نادي ما زالت أمتي بخير، donc عندنا منافسة مع فريقين، فريق رميسة غزالي وفريق رانيا تهمي. رانيا رميسة، قولي لي باك لي ما واش ديري؟ جيت نقضي، تبرعوا لنا deux supérettes باش يمدوا قفة رمضان الناس المحتاجة، العائلات المحتاجة. إن شاء الله تلحقهم بخير ويعطيهم الصحة الجمعية اللي قبلوا باش يعاونونا باش يلحقوها les familles et tout، يعطيهم الصحة وإن شاء الله تلحق الأمانة وإن شاء الله تكون في ميزان الحسنات إن شاء الله. فريق برك نتعرف عليكم ومن بعد نملي. السلام عليكم، أنا مشارك في هذه المسابقة باش نفرقوا في رمضان للمحتاجين والجمع بمساعدة الجمعية تاع ما زالت أمتي بخير. قول لي برك راك واجد؟ ان شاء الله على ربي يقدرنا. باش يكون في علمكم برك بلي هذا اصغر متسابق في برنامج تحدي الخير اللي حد الان. واش جيت دير انت اليوم؟ جيت باش نفوز في هذه المسابقة ونعاون المحتاجين. راك حاب تربح الفريق بي؟ اه. بارك الله فيك. صح ولا لا؟ لا مهم نعاونوا، ماشي لازم نربحوا. فريق بي برك. رانيا مساء الخير. مساء النور. واش على بالك جينا اليوم هنايا؟ bien sûr، على واش؟ باش نديروا مبادرة تاع الخير، en plus باش نلموا un nombre باين باش نعاونوا به الناس اللي ماهمش لاحقين باش يجوزوا رمضان كيما حنا، باش نعاونوا الزواوله والناس اللي ماشي قادرين. فريق بي كمل نتعرف عليكم. السلام عليكم، لامالي اسلام، عضو من مازال الخير في امتي. خويا جينا هنا باش نديروا الخير ونعاونوا الناس الفقيرة، وان شاء الله يجوزوا رمضان ويدخلوا من رمضان بصحة ولا هنا. خويا ان شاء الله. خويا لو خير محمد، جينا نعاونوا اللي ما عندوش هذوك تاع قفة رمضان، ان شاء الله تلحق لوالديهم. يا السلام عليكم خوتي، انا محسن في نادي ما زالت امتي بخير. نشكروا قناة الحياة جاو عندنا وباش نجمعوا شوية تبرعات، شوية ناس راهم صايمين في رمضان ان شاء الله. كاين اللي ما عندوش واش يفطر في رمضان، كاين يدخل شربه ما يلقاهاش خوتي، شوية تمر شوية لبن خلاص رمضان تاعو. ماذا بينا نفرحوا ونشاركوا في هذه المسابقة مع الاخوة هنا والزملاء، ونشكروهم كامل اللي جاو وحطوا اليد في اليد. وهذه هي البلاد، لازم نوقفوا نديروا هذه في هذه، احنا ولاد الجزائر. رميسة غزالي، قولي باك واجدة انت والفريق تاعك؟ هاني واجدة. كي sûr ماكيش خايفة المنافس الفريق تاعك؟ مانيش خايفة، مادام جينا نديروا حاجة تاع خير تما علاش نخاف؟ bien sûr راني معاها في الهضرة تاعها، يا لو كان نعاونوا بحاجة صغيرة. ما راكش خايفة الفريق تاعها؟ لا لا. donc برك باش نفهمكم في قانون l'émission تاعنا ولا المنافسة، راح تدخلوا les supérettes هكذا. donc l'émission هذه كامل ولا المنافسة هذه تلعب على الوقت، وديروا برك في بالكم بلي الهدف تاعنا من البرنامج هو انه نلموا اكبر عدد من المستلزمات لعائلات المعوزه هكذا باش نقدروا نفرحوهم في رمضان هكذا. donc voilà، راكم واجدين؟ ان شاء الله راكم واجدين؟ انا حاب نسمعها fort. راكم واجدين؟ رانا واجدين، وخمس دقائق يكفونا نمسحوا كامل les supérettes. فريق انا واجدين، انا واجدين. donc 3 2 1 top، يلا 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 هيا هيا ازربي ازربي ازربي. السلام عليكم، صباح الخير. alors احنا émission تاع الخير، جينا باش نعاونوا الناس هكا باش ياكلوا في رمضان، يلقاو واش يطيبوا et tout. وكاين مهدي وعبدو voilà، كاين équipe حيعاونوني. جينا عندك اذا دير الخير تعاوننا هكا باش نخيروا الاساسيات تاع رمضان ونمدوهم les familles المحتاجين. ماشي مشكل. الله يسلمك. صباح الخير. عندنا حصة في رمضان رانا نجوزو فيها باش نعاونوا المحتاجين والناس الزواوله، ورانا نجوزو على les supérettes باش الناس يعاونونا. مرحبا بكم، نقدر نعاونوكم في شي لا تقدروا رفدوا واش حبيتوا ولا حبسنا نقدروا بها نزيدوا. يعيشك، merci beaucoup. هيا انتشروا. انتشروا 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 انتشروا. اصبري صبري صبري صبري، ريحي كيما راكي، ريحي كيما راكي، مازال ما بداش الوقت. شوفي باش يكون في علمك بلي المنافسة هذه تلعب على الوقت. عندك هذه فتيها معليش من عندي. اصبر اصبر اصبر، ريح كيما راك، دخلي ترفدي واش حبيتي ونسايب اللي وديري برك بلي تلعبي من اجل هدف واحد. bien sûr باش البسمة في والفرحه في كامل العائلات الجزائرية المحتاجين. donc 3 2 1 top. طب انتشروا انتشروا، هيا هيا جيب الطعام. ايوه عاونوني، لازم نخيروا فايس تاع رمضان ويكونوا مفيدين. bon كاين طوماطيش، عاوني عاوني جيبوا فايس واحد اخرين. bon الخل، واش كاين خيرو معايا؟ bon كاين لازمنا فايس هذوك تاع العدس et tout، البرد وكامل راكم تعرفوا. هيا هيا جيب الطعام. ايوه فداوش، جيب طعام، جيب طعام. ايوه جيب السمن، جيب الخميره، لويا. هيا هيا المزهر. ايوه اومو، جيب المزهر. صحيت. الملح، جيب الملح، جيب الملح. ثقيل عليا. ها اومو دا. جيب جيب. هيا هيا جيب المزهر، جيب المزهر، جيب كاين طعام هاوليك، جيب العسل اومو، جيب الزبدة، جيب الزبدة، جيب الزبدة، ولا لقيت الفريك جيب الفريك، الحميصه، الفريك، مزهر. ايوه صح، جبت السكر، الخميره، الخميره صح، زيد واحدة حميصه، زيد حميصه، زيد زيد، روح روح روح. وماطيش هريسه، جيب الزيت، جيب الزيت، جيب. عاد عليا شوية صحة. خلاص خلاص انا قريبه، انا قريبه. الزيت، جيب الزيت، جيب الزيت، جيب الزيت. مشاهدينا الكرام نروحوا نشوف groupe A واش داير فيه ونعاودوا نولي لكم. العدس et tout، البرد وكامل راكم تعرفوا. الخل معليش. Oui كاين قهوة، واش السكر، الحليب، الحليب والزيت، الحليب والزيت. هيا هيا جرو. voilà الزيت، حميصه، العدس. باش يكون في علمك برك بلي الوقت قريب يخلص. activez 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 activez. مشاهدينا الكرام نروحوا نشوفوا groupe B واش داير فيه ونعاودوا نولي لكم. يلا جيب ال flan، جيب ال flan، جيب الزبدة، جيب الزبدة، جيب la vinaigrette. تعرفوا la vinaigrette؟ شوفوا وين كاين la vinaigrette. او جاب ال flan، جاب. ايوه جيب الملح، القهوة، فرينه، ملحة ملحة، فرينه ملحة ملحة ملحة. هذا الكسكس صح. زيد واحدة حميصه، زيد حميصه، زيد زيد، روح روح روح. طوماطيش، هريسه، جيب الزيت، جيب الزيت، جيب. ايوه الزيت، زيد روح ملحة، جيب المزهر والسمن. صح صح صح. لا يا ما قعدتش بزاف. هيا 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 هيا، برافو. حنا كملنا قبل ما تقولنا على البعد. ريح كيما راك، ريح كيما راك. خلاص صفقونا صفقونا، برافو. صح صح، هذه من عندي. ميرسي، هذه من عندنا. صحيتو voilà، صحيتو. donc ما على بالي، شوف على حساب الحطه، ماشي بزاف. وقيلا ربحتك رميصه، هاي تبان. ما شكيتش اصحاب الخبرة، ما شكيتش، انا ما شكيتش. معليش خلينا نخرجوا برا ونشوفوا شحال لمت، donc يديروا لنا في sachet نتلاقاو برا. merci beaucoup، يعطيك الصحة، يعيشك، merci énormément. رميسه حبسي كيما راكي، حبسي كيما راكي. خلاص الوقت تاعكم، خلاص الوقت، خلاص الوقت، خلاص الوقت، خلاص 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 خلاص. معليش معليش، رفديها هذيك في وجه العائلات، في وجه العائلات. رفديها رفديها رفديها، زيدي واحدة من عندي. زيد هذه، هاك هذه، c'est bon خلاص، راني عاونتكم هكذا. صحيت. دوك ما على بالناش واش دارت واش ما دارتش، دوك نخرجوا برا ونشوفوا واش لمت، تبعوا معنا. Bon يعطيك الصحة في ميزان حسناتك إن شاء الله، يعطيكم الصحة l'équipe اللي عاونتونا اليوم، إن شاء الله نكونوا جبنا واش يسحقوا les familles في رمضان المحتاجة، في ميزان حسناتكم إن شاء الله. يعطيك الصحة، merci beaucoup. الله يسرك يا خو، كيما يقولوا صدقة هدية داوي المريض، داوي n'importe حاجة يا خو، وربي يفتح عليك يا خو ميزان حسناتك، وإن شاء الله يجوز علينا رمضان بالصحة والهنا يا خو. يعطيك الصحة. على الزوالي وعلى اللي لاباس به وعلى اللي المريض وعلى المسجون وعلى عليهم كامل يا خو، إن شاء الله يجوز بالصحة والهنا. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة لي زهر. يعطيك الصحة، merci beaucoup. الخير يا خو، بارك الله فيك. يعطيك الصحة كي رحبت بينا وخليتنا دخلنا لعندك ودينا كامل واش تحقينا، c'est vraiment gentil de ta part، وإن شاء الله كل صدقة عليها بألف. يعطيك الصحة. صحيح. هنا هاي صاجي. عاونوني. يعطيك الصحة في ميزان الحسنات إن شاء الله. رميسة راني نشوف فيك انت والفريق تاعك، هذا واش لميتم؟ على باليش واش راك تشوفي، est-ce que راكم خاسرين ولا راكم رابحين؟ ما يهمش شكون رابح ولا شكون خاسر، المهم ان شاء الله نكونوا جبنا الاساسيات واش يسحقوا les familles المحتاجه في رمضان. وانت في رايك 5 دقائق كفاتك؟ ما يهمش شكون اللي رابح ولا شكون اللي خاسر. انت واش رايك تشوف بلاك رابح؟ ان شاء الله نكونوا رابحين. مهدي ان شاء الله فيها خير. ان شاء الله. او يونس ان شاء الله نكونوا رابحين هنايا. صافي راك داير في بالك بلاك رابح؟ خلاص معليش، دوك نشوفوا فريق بيا واش داير فيها. راني تهميم على بالي اذا ربحاتك ولا خسراتك. دوك فاصل ونواصل. فريق بي انا نشوفوا راكم لميتوا شوية العبسه اللي قدرتوا عليها. لا لا الله يبارك. Donc الله يبارك في ميزان حسناته ان شاء الله. انت واش كي تشوفي زعما ربحتي فريق ا؟ يعني انا عندي ثقة بالنفس، mais officiel ربحت فريق ا avec tous mes respects. رميسه mais سمحي لي، رميسه راهي تشوفك واش تقولي لها؟ راهي تشوفك الكاميرا. رميسه je suis désolée ma chérie، mais عندي جيش الله يبارك انتشر، كي قلت لهم انتشروا انتشروا. انا ما نضمن على بالهم، على بالك بلي جاب لي ربي تاع دار، على بالهم شنو nécessaire واش لازم واش ما لازمش. على كل حال مقبل في les coulisses واش كانت تورينا في التليفون كاتبه la liste هكذا، donc ما على باليش كلم بزاف. معليش معليش، انا على بالي بلي شفت رميسه واش لمت، بصح ما نبيعلكش. Donc فاصل ونعرفوا شكون ربح. فاصل ونواصل. مشاهدينا الكرام كما راكم تشوفوا وصلنا للمرحلة النهائية اللي كنا نلعبوا من اجلها. Donc على بالي بلي كما راكم تسقسوا شكون الفريق الفائز وشكون الخاسر. Donc راح نشوفوا برك اجواء المنافسة كيفاش كانت مع الفريقين وبعد نقول لكم شكون الفريق الفائز والخاسر. رميسه غزالي كيفاش كانت اجواء المنافسة؟ Bon اول شيء يعطيك الصحة، شكرا على الاستضافة، كانت تجربه بزاف شابه ليا و c'est un plaisir اللي نعاونوا des familles هكذايا. انا شخصيا فرحت اني ساهمت في حاجة كيما هادية، نروحوا نشريو الناس ياكلوا et tout كيما حنا نحبوا ناكلوا فطور مليح كي نكونوا صايمين عيانين la journée وحنا صايمين، كي تجي العشية نكونوا جيعانين نحبوا ناكلوا حاجة نقية وبنينه. يعطيهم الصحة les supérettes، يعطيك الصحة انت على هذه المبادرة. ثاني كيعطيهم الصحة l'équipe ديالي اللي يعاونوني. قولي لي برك كيفاش كنتو تشوفي المنافس تاعك؟ رانيا ما نعتبرهاش منافسه، هذا جينا على جال هدف واحد انه نعاونوا les familles، c'est le plus important، هذا هو الاهم، sinon حاجة واحدة اخرى ما يهمش شكون الفائز ولا شكون الخاسر، المهم جينا. نعاونوا العائلات ويعطيهم تانيك الصحة l'équipe ديالها. شكرا رميسة. دوك نعاودوا للفريقه. روما رانيا، واش رايك في المنافسه؟ كيفاش كانت الاجواء؟ En fait, de un, merci énormément pour l'invitation. شرف ليا. En plus, domaine ديالي وحاجه بزاف مليحة و concept بزاف مليح. De deux, merci beaucoup روميسا اللي كنتي معايا. De trois, حبيت نقول l'équipe تاعي اللي كانت معايا يعطيهم الصحة اللي شاركوا معايا. C'est vrai كنا غير ثلاثه، mais pour moi c'était un جيش، وكي قلت لهم انتشروا انتشروا. وكيما قلت لك، هذه ماشي منافسه parce que حاجة تاع خير، le fait que دير شغل يا لو كان 1 gramme c'est déjà beaucoup. Voilà، كما كانت تقول رانيا ورميسة، هو الهدف تاعنا كامل من هذه l'émission انه نفرحوا العائلات المعوزه، او على الاقل يصوموا ويحسوا بالبنه تاع رمضان. Donc هكذا رميسة، هكذا رانيا، برك نوجه لكم كلمة اخيرة لكم. يا خويا ça fait plaisir يا خو، درنا حفسه تاع خير وانتيك يا، وان شاء الله نقول لهم هذوما خاوتنا الفقراء يجوزوا رمضان مليح، وصحة رمضانكم يا. ربي يحفظك لاز، بارك الله فيك. خويا ça fait plaisir، درنا عفسه تاع خير هكذا خير، وش نقول لك، هذه. يا خو merci beaucoup pour l'invitation، وهذه ماشي منافسه، هذه هي باش نتنافسوا كامل على جال الخير ونعاونوا العائلات وفي رمضان. Merci beaucoup chef d'équipe رانيا وروميسا l'adversaire، merci beaucoup، ربحناكم معليش. على كل حال باش نزهو كامل العائلات، وان شاء الله رمضان نصوموا كامل بخير وعلى خير. وماذا بينا رانا ندعموا في نادي ما زالت امتي بخير. بصح انا على بالي بلي في coulisses بدلتوا الساشيات، هذه ما حبيتش نبيعها. فريق ا. Bon، السلام عليكم، ونشكر اللي تبرعوا بهذه القفه، وحنا كنا مبادرين باش بيدينا اللي نقدروا عليها. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحه. بارك الله فيك. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم على هذه استضافه. رميسة غزالي، اعطينا برك كلمة اخيرة بخصوص البرنامج. الناس je vous conseille، bon نصيحة ولا نوجه لكم كلمة، انه صدقوا ديروا يا لو كان بحاجة قليلة، صدقوا. هذا ماشي غير في رمضان، يعني على العام، و jamais لا تفشلوا، jamais jamais لا تفشلوا. Voilà، هذا ما كان. رانيا. Surtout في الخير jamais لا تفشلوا، هذا ما كان. En fait انا حبيت نقول اذا كاين ناس قادرين يعاونوا يا لو كان بحاجة صغيره، غير يعاونوا بها، parce que الدنيا هذه ما تدومش وما يدوم لنا غير في فعلنا. En plus في الشهر الفضيل هذا دير حسنه وحده، شغل دير geste واحد ربي يعطي لك الاف منه. Et n'hésitez pas باش ديروا الخير à tout moment، ماشي غير في رمضان. هذه هي، الناس بكري واش يقول لك؟ دير الخير وانساه، ودير الشر وتفكروا، ودير الخير واستر، ودير الشر وما تصورش به. هكذا يقولوا، دير الخير ما تصورش به هكذا. Donc برك باش نكونوا لحقنا الى نهاية الحصه، برك راح نخليو الامانة عن الجمعية هكذا، راح نخلوها لكم امانه. راح نخلوكم كلش واش لمت رميسه، واش لموا رانيا، نخلوها لكم امانه، راح توصلوها انتم للعائلات، parce que على احنا البرنامج تاعنا باش يكون في علمك انه نديروا الخير وما نتصوروش معاه، انه لحفظ لكرامه العائلات. نبداوها، بديناها منا من حي جسر قسنطينه، من حي سونلغاز، حي سونلغاز deux في جسر قسنطينه. ماذا بينا تبدا منايا وتمشي وتمشي 48 ولايه، تمشي كامل البلاد، وان شاء الله كما يقولوا باش يصوموا كامل الناس انتيك. يا خو ماشي plaisir تاعنا باش نتصوروا مع كاميرا ونوريها لماما، يما شوفيني في الكاميرا، هذا نديرو. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. هذا هو الهدف تاعنا، الهدف تاعنا احنا ذاك وصل هذيك واش اللي قدروا يلموا. Donc المهمة تاعهم كملت، بقات المهمة تاع النادي انكم توصلوا الامانة لماليها، وراهم دايرين فيكم ثقة، كيديروا فيهم ثقة انت. باينه، مادام جينا عندكم واخترنا الجمعية ديالكم تسمى دايرين فيكم ثقة كبيره. رانيا، راكم دايرين في ثقة في النادي باش يوصل الامانة؟ Bien sûr. الله يسلمك، ونشكروا بزاف شيخ حاكم، شيخ حاكم الجزائري هو اللي راه مستكلف بهذا النادي. وان شاء الله ماذا بينا نتوسعوا نتوسعوا نتوسعوا، ماذا بينا ماشي نمدوا قفة برك، ماذا بينا نديروا طوابل في رمضان، عابر سبيل اللي يجوز ماذا بينا يريح اموال في قرعه محبة تمر كدايا. بارك الله فيك. نداء برك للمحسنين وارباب العمل انه يعاونوا بالعفسه اللي يقدروا عليها، يعاونوا على الاقل باش العائلات تصوم رمضان، على الاقل انه يزرعوا البسمة في وجه الاطفال، في وجه العائلة complet. Donc نقول لكم بارك الله فيكم. رميسه، بارك الله فيك انت والفريق تاعك. رانيا، بارك الله فيك انت والفريق تاعك. Donc هذا مبقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. الناس بكري يقول لك دير الخير وانساه، ودير الشر وتفكروا. يعني انت خويا العزيز ولا انت اختي العزيزة اللي راكم تشوفوا فيا، اذا قادر تعاون عاون، قادر تصدق صدق بالحاجة اللي تقدر عليها. دير في بالك برك باللي صدقه صغيرة قادر من اللي تعاون بها راح تكون سبب في دخولك الجنة. يقول تعالى: وما تفعلوا من خير يعلمه الله. اذا ما بقى لي غير نقول لكم نلتقي في عدد اخر. صحة رمضانكم، صحة فطوركم.